رجلي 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 رجلي. هم انت؟ صبعي بس لا حسقتني. بس شنو لا صار حسقتني؟ عندي انجلاب. ها ما بي شيء. بالاصبع شيكي شو ما بيها، بس ما اقدر اقوم. وين نشوف؟ وين؟ اقوم ارقص بالشارع غير اروح للبيت. انت متعمد سحقتني. انا ما خايف على رجلي، شي. خايف على بطني. شنو بطنك؟ مصارين غيرهم وحده. كلش وجعني صبعي. خاف تريد فصل. لا بصل ولا ثوم. فصل. انت متعمد سحقتني 100%. لا تقول لي شرطة، شرطة شنو؟ شو قانون لا يحمي المسعوقين مجلوطين. قوم. وين تقوم؟ انا وين؟ قوم اقعد. مو انت قاعد؟ صبعي، ليش انت سويت بصبعي؟ لا. ليش ما تباوع بالناظور مالك؟ انا اعتذر، اسف عمي. يك طبيب. لا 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 اريد شرطة ولا طبيب. دير بالك مني ذاقي من واروح للبيت غير. اوديك للشرطه، اوديك للطبيب. لا. حسب، لا تروح للشرطه ولا تروح للطبيب. شو تعال على السياره، تعال قاعد هنا، تعال. وين رايح؟ صبعي.